السلام عليكم يا اخي، رمضان مبارك سعيد. الشركة القادره كتقول لك عواشر مبروكه بالصحة والسلامة ان شاء الله. اول منتوج عندنا يا اخي ال dentifrice يا اخي، معجون الاسنان يا اخي، كدير شوية في الاسبوع ديالك يا اخي، بحال كنتي كتحلم السوسه كتزول وتزول. كدير شوية في الاسبوع ديالك، كتخشي في فمك، كتلوك مزيان. رائحة الصائم يا اخي، نفحات رمضانيه. عندي لك الحل يا اخي، هذه الرائحة يا اخي رائحة زكية تدوم وتدوم. رشه وحده يا اخي في الفم ديالك تدوم وتدوم. 20 درهم. مضايه ديال المواس يا اخي، مضي بها السكين ديال الاضحية سعيد، مضي بها جميع الادوات الحادة. شوف ارسو مبارك، غتغيرها ولا غادي نخربق لك الملامح ديال خلاقتك، فهمتي؟ وغير الصباح هذا. تهلا. ادي لك الزيت ديال البيزاكراط يا اخي، ما يبقى لا الزيت لا غير. الزبوبة الصفراء يا أخي داء لكل دواء. اللهم تنش الدبان ولا تبيع وتشري في رمضان مع شي قومان يا اخي.